السلام عليكم حبايب قلبي، يسعد لي اوقاتكم يا رب. وهالمرة ما رجعنا لكم بفيديو جديد، هالمرة عملنا لكم فيديو كتير قصير دقيقة مشان ما تنسوني. شوفوا لي اجواء الشتوية، شوفوا لي هالمناظر، الله يبعث الخير يا رب على الجميع. سبحان الله، اليوم عبارة عن الفيديو تبعنا بدي اورجيكم الفشل لأول مرة إني بفشل بشيء. طبعا في ناس إذا فشل معه شغلة فما بيصورها، فأنا بحب أورجيكم الشيء الناجح والشيء الفاشل. فهوني في أغلاط أنا غلطتها، فحب أورجيكم مشان ما تغلطوا مثلي. طبعا العجينة اختمرت وأمورها كانت تمام كتير كتير، باللوز كانت أمورها. وهوني عملت الصينية، حطيت لها شوية زيت وطحين، وهون العجينة كانت مختمرة، وحطيت لها هيدي الجبنة اللي عندي. طبعا أي جبنة متواجدة عندكم بتحطوا لها، هي خلية النحل. بس طبعا فشلت معي بسبب اني انا ما تركتها تختمر بعد ما قطعتها وحشيتها. لازم اقل شي اتركها تختمر شي 10 دقايق 20 دقيقة، بس للأمانة كانت كتير طيبة وطرية كتير. شوفوا لي المنظر بشهي. عم بعطيكم فيديو صغير مشان ما تنسوني. الى.